السلام عليكم، صباح الخير عليكم. راكم شفتوا هذا الفيديو عنده يومين جاب اكثر من مليون مشاهده. راكم تشوفوا، روح قرا التعليقات. مريولات ويا عمري ويا قلبي وما عارف انا. كي تشوفوا واحد هكا ملبس بنته الجلباب وبعثها للكتاب باش تعلم القران، تبداو تشركوا في فمكم. ومازالت صغيره وخلوها تلبس، وانتم معقدين، وانتم دواعش، وراكم تعلموا فيهم الارهاب والى اخره. هذا اللي راه مخلي بنته رافده با في الشوارع، ودايره فلاش ديسك ودايره اغنيه تاع واحد شاب، وتعاود وتردد في كلامه ينعل بو الحنانه. هذا لا ما تهضروش معاه. تعسوا غير هذوك اهل الاستقامه عندهم. تعسوا غير هذاك اللي علم ولادها يصلوا، واللي علمهم القران، واللي علمهم الالتزام وهم صغار. خايفين عليهم انتم. هادو ما يسموهوش مريولات، هذا يسموه سوء التربيه. وسوء التربيه انا كلامي ماهوش موجه للدراري الصغار، هادو صغار ما يعرفوش. كلامي موجه للاولياء. سوء التربيه، سموا الاشياء بمسمياتها. كيما تسموا يقول لك سيدات كره القدم، سيدات المسترجلات اللي يلعبوا كره القدم، هكا يسموهم. وهذيك اللي قاعده في الدار ما يسموهاش امراه مسكينه ماكثه في البيت، لا ما يسموهاش مسكينه ماكثه في البيت. وهذيك اللي تدقر في الشوارع ما يسموهاش المراه العامله المكافحه، لا. تقلبوا في المصطلحات. هذيك اللي تدقر في الشوارع هذيك يسموها الله غالب. مانيش باغي نقلل الاحترام، كاين اللي تقدرت عليها الله غالب، وعيد واكرر الله غالب تقدرت عليها. لكن انا نهضر على هذوك اللي ما همش بحاجه، لكن ما تقدرش تقعد في دارهم، لازم تخرج تدقلل في الشوارع. هيا يقول لك المرأة العاملة القوية المكافحة، وهذيك اللي لازمت في دارها يسموها المسكينة الماكثة في البيت. والله هذيك الملكة اللي قاعدة في دارها. يس، نرجعوا لموضوعنا. هادو اللي صور الفيديو واللي نشره واللي عطى البا في الطفله الصغيره واللي دار لها الفلاش ديسك واللي دار، هادو نورمالمون قاعد يتحاسبوا. نورمالمون قاعد يتحاسبوا، خاش هادو دراري صغار، هادو دراري صغار يا سيدي. انا قلتها في فيديوهات سابقه ونبقى نقول فيها: الجزائريين حاشا اللي ما يستاهلش، والله غير حرام ما تعرفوا ديروه. حتى في الحرام ما عندكمش ذوق، حتى في الحرام حاشا اللي ما يستاهلش فيكم، ما عندكمش ذوق. وراني قلتها في فيديوهات سابقه. يا البوين هنا ايوا تدخل جهنم انت من وراء واحد شاب داير شويه قربيع كما قال الاستاذ الله يحفظه. كان واحد الاستاذ يقرني يقول لك: موسيقى الراي فوضى من الاصوات، مجرد تقربيع وكلمات طيش برك، والناس تشطح وتردح على اساس هذا فن وهذه موسيقى وهذو معازف. حتى جهنم ما تعرفوش تدخلوها. على الاقل سيدي قال يا ربي يوم الحساب، قال يا ربي احنا فتنتنا الالحان فتنتنا الاغاني. ما كان حتى فتنه في هذا النوع من الاغاني، ما كان حتى فتنه. وتروحوا تصرفوا الدراهم يا سيدي ولاشان، وتضربوا في بعضاكم عند البيبان تاع القاعات تاع الحفلات على جال شويه تقربيع وشويه كلمات. ايوا بعد يجيبوا لك تيزو قال الفنان هضرنا شويه على مسيره النجاح تاعك. واش من مسيره؟ لقيتو شعب مغيب فكريا ما يخممش. اقسم بالله لو كان هذا الشعب يبدا يخمم، حاشا اللي ما يستاهلش، باش ما تقولش راه يسب في الشعب كومبلي، لا. هل يبقى نهار يبدا هذا الشعب يفكر ويخمم؟ ما يبقى حتى قوطي مسمي روحه فنان واسطوره ومؤثر وصحافي واعلامي وما على باليش انا وشخصيه. مجرد قواطع استغلوا الغيبوبة اللي راه فيها الشعب، والغيبوبة اللي راه فيها الشعب لن تزول إلا بالرجوع إلى الأصل، والأصل هو تعلم التوحيد، تعلم مقتضيات لا إله إلا الله منذ الصغر. قريش علاش كانوا يقولوا محمد عليه الصلاة والسلام إلا هذه؟ قالوا له نعطوك واش راك باغي، الملك، انت، الدراهم اللي باغي نعطوها لك، المهم ما نقولوش لا اله الا الله. علاش؟ انه كانوا عارفين انه لا اله الا الله عندها مقتضيات، عندها مستلزمات. اذا باش تروح الغيبوبه لهذا الشعب ولهذا الشباب ولهذا الجيل، اذا راكم باغي تكون دوله قويه في المستقبل يحافظ عليها ابناؤها، روحوا للاصل. الاصل هو لا اله الا الله.
ربي قالها لك في القرآن: لو أنفقت ما في الأرض جميعا. وروح كمل الآية. لا إله إلا الله هي اللي تصنع الأبطال. لا إله إلا الله هي اللي تصنع النساء بأتم معنى الكلمة. كي نقولوا النساء والغناء هذا ينعلبوا الحنانة والشعارات الرنانة والخرطي هذاك يصنع لكم قواطة لن يحافظوا على الدولة وستزول إن استمر الأمر كذلك.